بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد طول انتظار وصلنا الجهاز ال Mi 1 ال i7، شبيه الايفون 7 Plus، وراح نشرح لكم مواصفات هذا الجهاز، ومواصفاته راح تعجبكم ان شاء الله. طبعا الجهاز بنظام اندرويد 5.1، يعني احدث اصدار للجهاز. حجم الشاشة 5.5 حجم الشاشة، يعني مثل ما تلاحظون هذا حجم الشاشة كلش كبير. طبعا كاميرا الجهاز الخلفية يحتوي على كاميرا 13 ميجا بكسل. كاميرا الجهاز الخلفية 13 ميجا بكسل، مثل ما تلاحظون عالية الوضوح. هذه كاميرا الجهاز الخلفية، والكاميرا الأمامية 5 ميجا بكسل. طبعا بطارية الجهاز 3800 ملي امبير، يعني شحنه كلش زين. والجهاز رباعي النواة كذلك، جهاز رباعي النواة، مثل ما تلاحظون سرعة هذا الجهاز جدا سريع. طبعا دقة الفيديو عند المشاهدة full HD، دقة الفيديو عند المشاهدة full HD، مثل ما تلاحظون، يعني الشاشة تمتلك دقة وضوح عالية. الجهاز طبعا double SIM card ويقبل RAM خارجي، يعني يقبل RAM خارجي حتى ال 64. هو ذاكرته الداخلية 16 جيجا، والذاكرة العشوائية كذلك 2 جيجا، بس كذلك يقبل RAM خارجي لحد ال 64 جيجا. الجهاز ان شاء الله راح نقدم لكم وياه هدايا، وان شاء الله يا ربي تعجبكم. جايب لكم وياه عدة هدايا. اول هدية اللي هي ساعة smart، الساعة الذكية. هذه الساعة الذكية من مواصفات الساعة تحتوي على كاميرا، على لاقطة، كذلك speaker، تقدر تخلي لها SIM card هذه الساعة و RAM وتخليها موبايل وحيدها، وكذلك تقدر تربطها عن طريق البلوتوث بالموبايل، يعني الموبايل بجيبك واذا دق عليك حيدق بالساعة، يعني الساعة بايدك وتقدر والموبايل بجيبك تقدر تجاوب على الاتصال. هذه اول هدية نقدمها لكم، الساعة ال smart. ثاني هدية ان شاء الله راح نقدم لكم وياه عصا سيلفي، عصا سيلفي ثاني هدية راح نقدمها. ثالث هدية حساب سوق بلاي امريكي اصلي، حساب سوق بلاي امريكي اصلي وبضمان سنة. رابع هدية حلقة تشدها بظهر الجهاز، هذه الحلقة رابع هدية. يضاف الى ذلك حافظة للجهاز، حافظة للجهاز هذه يضاف الى ذلك، وجامة حماية للشاشة، جامة حماية للشاشة. طبعا كل هذا بسعر 150,000 دينار. التوصيل مجاني لكافة المحافظات. للحجز راسل الصفحة أو اتصل بالأرقام اللي راح نذكرها لك بالصفحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.